عشاق القهوة والشوكولا، هذا الفيديو ليكم. جبت لكم كيكة هايلة خفيفة بنينه ومشربه، قد ما تاكلوا منها ما تشبعوش، مع le goût هذاك تاع الشوكولا والقهوة كي يتلاقى، واش نقول لكم، واحد البنه ادمان ادمان. ارواحوا نبداو نخدموها مع بعض. عندي لهنايا زوج حبات بيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، ندير عليهم باقي المكونات الاخرى اللي راهم مذكورين في الفيديو، نخلط مليح بال fouet ولا بال batteur، ومن بعد نضيف المكون اللي راح يمد لي بنه وريحه ونكهه هايلة للكيكه ديالي، واللي هي قهوة اروما. هنا لقموا القهوة عادي كامل، راكم تعرفوا تلقموا القهوة، نحطها تطلع. بعد ما تطلع القهوة نخليها تبرد شوية، ومن بعد ندي منها كاس نضيفها لل mélange الاول ونكمل نخلط مليح، ومن بعد نضيف المكونات الجافه اللي لازم يكونوا مغربلين، نخلط مليح، نفرغ le mélange هذا في moule اللي كنت دهنته ورشيته بالفرينه، نطيبها على 180 درجه. بعد ما طيب لي نديرلها ثقوب بالموس، وبعد نشربها بعد السقيه تاع الشوكولا، نخلي لكم المقادير تاعها مكتوبين تحت الفيديو، ونقدمها مع قهوة اروما اللي بنينه وهايله وثقيله.